باب من لم يدخل الكعبة. وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنه يحج كثيرا ولا يدخل. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا خالد بن عبد الله قال أخبرنا إسماعيل بن أبي خالد عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه قال ائتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت وصلى خلف المقام ركعتين ومعه من يسره من الناس. فقال له رجل أدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم الكعبة؟ قال لا. باب من كبر في نواحي الكعبة. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب قال حدثنا عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قدم أبى أن يدخل البيت وفيه الآلهة فأمر بها فأخرجوا سورة إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام وفي أيديهما الأزلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قاتلهم الله أما والله قد علموا أنهما لم يستقسما بها قط. فدخل البيت فكبر في نواحيه ولم يصل فيه. باب كيف كان بدء الرمل. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد وابن زيد عن أيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه فقال المشركون إنه يقدم عليكم عبد وهنهم حمى يثرب. فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يرملوا الأشواط الثلاثة وأن يمشوا ما بين الركنين ولم يمنعه أن يأمرهم أن يرملوا الأشواط كلها إلا لبقاء عليهم. باب استيلام الحجر الأسود حين يقدم مكة أول طاعته ويرمل ثلاثا. وبه قال حدثنا أسبغ قال أخبرني ابن وهب عن يونس عن الزهري عن سالم عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حين يقدم مكة إذا استلم الركن الأسود أول ما يطوف يحب 3 أطواف من السبعين. باب الرمل بالحج والعمرة. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا سريج بن النعمان قال حدثنا فليح النافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال سعى النبي صلى الله عليه وسلم 3 أشواط ومشى 4 في الحج والعمرة تابعه الليث قال حدثني كثير بن قرغد عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر قال أخبرني زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال للركن أمام الله إني لأعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استلمك ما استلمتك فاستلمه ثم قال وما لنا وللرمل إنما كنا رأينا به المشركين وقد